السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم النهاردة فيديو جديد ووصفة جديدة، وهنعمل مع بعض الفطير الشرقي. هنعمله بطريقة سهلة جدا وبسيطة، من غير توريق، من غير مجهود، بجد بأبسط الطرق اللي ممكن تتخيلوها. مفهوش تعب خالص، والنتيجة بجد ولا أروع. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. اول حاجه في طاسه كده نزلت بحوالي معلقتين كبار من الزيت وسخنتهم كويس جدا. ما تكتريش الزيت لان السجق لسه هينزل الماده الدهنيه بتاعته. بعد كده نزلت بالسجق بتاعي، انا مقطعاه لقطع كده زي ما انتم شايفين. وافضل حاجه ان انت تقطعيه وهو مجمد علشان ما يتهريش معاكي ويفك كده من بعضه. بقعد اقلب فيه لغايه لما اديله تشويحه كويسه جدا من جميع الاتجاهات. كده السجق معايا خلاص اتشوح كويس جدا زي ما انتوا شايفين، وكمان ما فكش مني خالص لان انا زي ما قلت لكم قطعته وهو مجمد. خلاص نزلت هنا ببصلايه متقطعه ناعم جدا او ممكن مبشوره زي ما تحبي، وهقلبها كويس جدا مع السجق. بعد كده هنزل بالتوابل بتاعتي. عندي معلقة صغيرة من الفلفل الأسمر، ومعلقة صغيرة من الكمون، معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، ورشة بسيطة جدا من الملح. ومش عايزين ننسى ان السجق اصلا بيكون متبل من جوه. بنقلب كويس جدا مع بعض، وبعد كده بندوق نشوف السجق استوى معانا، ولو محتاجين شوية توابل بنزود. بعد كده عندي اخر حاجة بنزل بيها معلقة كبيرة من الثوم المهروس. بنزل بيه في الاخر خالص لان انا لو نزلت بيه في الاول هيتحرق معانا ويمرر السجق معانا. خلاص وبنقلب كويس جدا. بعد كده بصفي السجق بتاعي من الزيت ده، وبطلعه كده وبسيبه على جنب. بعد كده هبتدي اجهز خليط التوريق. معايا هنا كوبايه من الزبادي زي ما انتوا شايفين كده. هنزل عليها بحوالي علبه قشطه. تقدري انتي تنزلي بكوبايه من القشطه وش اللبن مثلا، او ممكن نص كوبايه على حسب الذوق والرغبه. بس يعني القشطه بتبقى حلوه كده، بتديلها دسامه وبتديلها طعم حلو قوي. نزلت كمان بثلاث معالق كبار من السمنه، وهنزل كمان بمعلقة كبيرة من السكر ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر. هدوب الخليط ده كويس جدا مع بعض، فهيكون تقيل كده زي ما انتوا شايفين. فهنزل بحوالي نص كوباية من اللبن علشان الخليط ده يفك معايا كده شوية ويكون لين. وده بيكون القوام بتاع خليط التوريق زي ما انتوا شايفين، بيكون سائل كده شوية. اول حاجه بجيب الصينيه بتاعتي وبدهنها كويس جدا جدا بالسمنه زي ما انتوا شايفين، ومن الجوانب كمان. خلاص بعد كده بجيب ورقه الجلاش بتاعتي. انا النهارده هعمله بالجلاش، يعني ولا عجين ولا فرد ولا توريق ولا اي حاجه. بحط نص الورقه جوه الصينيه، والنص التاني بيكون بره الصينيه. وقصادها برضو بنزل بورقه تانية خلاص من الجلاش برضو. وما بين كل طبقه والتانية لازم بحط خليط التوريق اللي احنا عاملينه مع بعض، وبوزعه بشكل كويس جدا علشان الفطيرة بتاعتنا تطلع مورقة كده وحلوة. خلاص زي ما انتوا شايفين، نص الورقة جوه والنص التاني بره. وبعمل كل ورقة بيكون قصادها من الجنب التاني ورقة تانية، هو واضح في الفيديو. وبستمر على الطريقة دي كده لغاية لما اخلص الصينية بتاعتي. انا هنا استخدمت، يعني عملت بكل جانب ورقتين فوق بعض، يعني لسه هعمل مرة كمان. انا هنا عملت طبقتين من الجلاش زي ما قلت لكم. خلاص هنزل بقى بالسجق اللي احنا كنا عاملينه مع بعض. زي ما قلت لكم لازم نصفيه الاول، ما ينفعش ان احنا نحطه باي ميه او زيت او اي سوائل خالص علشان ما يبوش الجلاش بتاعنا. بعد كده نزلت بفلفل الوان خلاص زي ما انتوا شايفين. ونزلت كمان بقطع شرائح كده من البسطرمه. تقدري طبعا تحشيها باي حشوه انتي بتفضليها وبتحبيها. بعد كده زيتون. بعد كده هنزل بجبنه موتزاريلا واي نوع جبنه انتي بتفضليه او بتحبيه تقدري تحطيه. زي ما قلت لك انتي مش ملتزمه خالص بالحشوه دي، تقدري تحشيها باي حاجه انتي بتحبيها. بعد كده ببتدي ان انا اضم ورق الجلاش، الجزء اللي انا كنت سايباه لبره ده، ببتدي ان انا اضمه على وش الفطيره بتاعتنا واغلفها كده كويس جدا. وما بين الطبقات بدهن من خليط التوريق اللي احنا عاملينه مع بعض. لازم ادهنه منسوهوش خالص لان هو ده اللي هيورق معايا الفطيره. خلاص وما تكتريش قوي برضو وانتي بتحطي، طبقه خفيفه كده بالفرشه للتوريق بس عشان ما يعجنش معاكي. خلاص طبعا بضم كل ورقه قصاد الورقه
اللي قدامها على طول خلاص، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده لغاية لما اخلص كل الاوراق اللي طالعة لبره دي اللي انتوا شايفينها. وبعد ما خلصت كل اوراق الجلاش اللي معايا وضميتها كلها على بعض، هنزل باخر طبقة خالص بورقة من الجلاش على الوش تكون متساوية كده عشان اسوي بيها الوش بس. وبالنسبة للاطراف اللي طالعة دي انا هشيلها بالسكينة وهسوي الوش كويس جدا. بعد كده هدهن الوش بخليط التوريق كويس جدا. بعد كده هديلها وش بيتزا كده، فهنزل بفلفل الوان وهنزل كمان بزيتون وبجبنه موتزاريلا. هدخلها الفرن على درجه حراره 200، فرن ساخن مسبقا. مع المتابعه اول ما تاخد لون ذهبي حلو هشغل عليها الشوايه. واول ما بتطلع من الفرن بسيبها تبرد شويه كده. بعد كده ببتدي ان انا اقطعها. عايزه اقول لكم بجد خطيره، اخده شكل الفطير الشرقي بالظبط ونفس الطعم مش شكل بس بجد والله. وحاجه سريعه وخفيفه ومش متعبه خالص. بجد جربيها هتعجبك قوي. وبس كده الفيديو النهارده خلص، وصفتنا كمان خلصت معانا. واشوفكم في فيديو جديد ووصفه جديده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.